وطننا، المكان اللي كل ما بنكمله بنكتمل فيه، وعلشان هيك بنحب الصعب لما بيسهل والحلم لما بيكمل، بنحب الساعي لما بيوصل، بنحب الواعد لما بيحصل، وبنحب الصغير لما بيكبر، وبنحب السهم لما بيظفر، وبنحب العود لما بيخضر، وبنحب الغايب لما بيحضر، والأهم بنحب الوطن لما بيعمر، وبعدها بنحبه أكثر وأكثر.